متابعين طلبوا من عندي اقصف العجايز اليوم بالتعليقات، خبلوني العجايز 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 العجايز. اليوم راح انزل على العجايز. يوم من ايام اكو بالكيا صاعدين، ابو الكيا ما عنده سكن يلم الكروه، قال شباب بلكت الله الكروه، لمينا الكروه جد النفر 3:30، ما ادري شلون اكو رجال شايب نص الطريق، قعدوه قالوا له الكروه دفعها 3:30، دفعها الكروه، اعطاها المن للعجوز، العجوز المن ناوشتها للقدام، القدام ناوشها للسائق، السائق قالها خاله هذا اكو 1000 ما يمشي، قالت له لا خاله اعطوني اياه من وراي، عم اقطع اعطوني اياه من وراي. حركة explore و like. لين يسخ ربك ورب الكاظمي، إيه؟ يا بن بلاعة العير، إيه؟ خوات القحبة عينو وكم سرسرية فجرتوا قبة امام الجعفرية، خوات القحبة على ابوكم لابو البرلمان.